معرب تقرأ زملكات حدش معبالة سمع الله أب معرب تقرأ دركب حيلتات محرح وحات أب زغط لسمنات أب والقايت كينات كجمري قبلو كسي سمع الله إرترا منيسر يمان بحمام مسفحفحن منقسي إثيوبيا كونين الله بلتقنا هنت تحدشتي معدل الندادن الزيت والسنوان كم زعقدت سمع الله سلام تعنا هبلنا بيتسب كل ميديا نساعة زحزنا محابريتات بقندي نتبتات فلمنا من سنة مكتتالكم بمعدام ناب زرزرام كنبل أب معرب تقرأ دركب حيلتات محرح وحات أب زغطلو سمنات والقايت كينات كجمري قبلو قليجام وحات أب زغطلو سمنات والقايت متقعات مفتام مدب كمزلو إقلت قبل يوم زقلت زلوم والقايت دركب العلوي مرحي بزعبا وطن كينات وحات حبريتا أو تشيلة تبايلو بمسرة تلمياب ورحدار مس شعبيا كينات كجمر مدب كمزلو إقلت متيهز إيكونوميستا والقايت حدش كينات كل عالكم زخيلك المسومنات سبتيبا زبلا إذن بعدم حراز وننا ميدياتا تابع حمراء كينات كل عالكم زغربة زملكت وطهدرو حبريتا ونيوات كامزو لحبرا أب والقايد ركب العلوي مرحي ممحدار دمك زودا بمحبرا مرخبتات قطح وحاتا ورحدار كينات مجمار مدلوات وديو لكبل متحافة قليت الله اتي حلافي أبزغط لسومنات كينات مكيار مدلوات كامزو لحبريتا كامزو تحقليتشم حلافي بيتفت مليشا ممحدار وررتي حيلتات بوغونو ويانا بزغط ورحي مالتا ورحدار نوالقايد تقده بحيل مورار دلويو نجيتها وردانا وحمراز قبر مقشع بزملكات زنبرا أجندا قديفنا حزي بحوار دو كنبل كندالو لنا داقما ببارنت زودق ولديلن كما بوتاتنا كنكون لنا زجمرنا يقالسي كنود لنا هزبي نوقو حندلون كوينو دو كبلالو كبل كم سزاربت سمع اللام عبو والقايت متقعاتي كايدي خليو استبهالا حيلي سراويت عرمي سبعان تخون زي بكونريل موزيز مرح سراويت زحلف سومن عبو شررينا عبي حيل كوماندو كم زمرق يقلتشم زي ايكونوميست عب زحلف سومن عبزو صاب اول قايتو قاب قربوان كل عالكم زخل سخفتو قليتشم منبارز فلت كوينم حز دما نتي غزات وريروم دركب حيلتات محرا وجانا بقربوان كينات خفتش كبلت سمع مالهم اب زغنيات اب تقرا معقو تمزابلت دركبوا مايتش حتى مزابلتي زوا معرب تقرا نبعدوم مملاس زغبر زلو منقساسا زراراب كوين الله غداي مملاس زوم تمزابلت بفلاي كاب صباح مختام مع برجرا نويح كزرارب صنحن زي تفتحن مع حبره بوليتيكا قلولا وكوينو غنا يقتل الله حدار 10 استولع كينات صعيبو بحيلتات محراسه حزوباتات معرابن كفال دوب تግራይ ናብቲ ክልል بزي مملاسهم اسات 1 مليون تمزابلتا بمعوبتاتن غربيت هاجر سودانن زحلفو زلو سقوقا باستفلال منገድታት ክግለጽ ጸኒሐላም ግዛታው ሓድነት ትግራይ ናብ ንቡር ንምምላስን ተመዛበልትና ምረቦቶም ምምላስን ሓደ ካብ አንቀጻቱ ዝገብረ ስምም مع بريتوريا ونسلس عامتن تغطركوا تقودا كيتفتح قدايات عددا قرن طحين كوينوم نستفلالي حماماتن قطباو تقماتن تغالي عم يركابهم أبو ورحدار 10 كلتنا بمنقوم راح تقراين منقس فيدرال ناب رئيس غتما دبو أفريكا بريتوريا بستفتح سمم مع تدماو تتعبوتات دو كم زبالي زكاريم اتسفحم فنغال سرايو زبا معراب تقراي كوينو أبتي يوكينات أبو قون سرايو تمكالغالي تويبيا زي تسلف حيلتات محران تبوتات غطات يرمو اتسفحن لمو عنده زبا ملبو ملابت حتى من محدار كلهم حرات يلا مراب تقرأ كابتن منقس كلهم حرا حتى يقبني زلعلو لهم كابتا تقرأ حدا خوينو على البرجرا بحق منقسه ومنقد فتح كركب زبل أسفير الله كومودمات سمم مع كاب سراويت مكل غال فيدرال وتاي زخونو أبتي كينات كسات فتون حيلتات محران وتاين كاب تقرأ كوتون تمزابلتنا من برهوتهم كملوسني طلب زي يخون جن تقداي حدا كابتن كي بوليتيكا وكركوس منقس فيدرالن بتحدد دماغ محدار تقرأ حوحاتن كوين صنيحلام قدما منيستر ابي احمد ابتي اب هاغراو بيت مخرين زقربو لحطوتات حدو على بريتورا زملكت كوينو غداي معرب تግራይ زملكت ملاش كبت سمعهم ابتي كاب زلو حطي يغبن اب كالي كابتات هاغر اب بزح كابتات مزلو صقم تمساسل خم زخونن بغلبت فتح كم زيركم تزاريبهم اتزبي اب مربوتو سفيرو وسينو بحقاون سلامون منقد معلبير كابينا نبل زلنا كبل تزاريبهم انت خونه مرحات هوحات نتي تمزابلاي كم متحج
متحجة غيروم قوليفة محزوم وكم زلو كسيسيم نتهزبي كم متحجة غيروم أي ملسني لهم حزوم أبي لعلة هزبي زفتر زلو قلولا وطراي زي كونس تحطب بتنساتهم زحاسب وزلو من قدي فتح كيركب نبعالو كالي عنكفاتي زفتر زليلهم سبسلطان منقس فيدرالن حوحاتنا عبزو قداي نحدحدهم كاسوسون حادنا تحارق قداي تمزاولتي كان بوليتيكاو مواقعينا واقع عداقا بموراد كاسوس بترقاقا متسمع كونريل دمكابتي زلو كونتات تمزاولتي خملوس زخول مخانم بمقلات وتم زي غازو من زي نبروتو من حزم زلو سفارو بأقا كلوكو كمزت حساسة زنقر كوينا أبي قبراون نتقن حتو يلعل اللولام وتم أبي كتم حمران هزبي زاكو بمراحتين قداي تمزاولتي زملكت زهاب وعامته تمزاولتي خملوس مخانم اتزنبرا من محدارك فرس ويدما تقزاتنا بنور كملس زبل مقوت قمت كم زي هابو يزملكت أزدمانة تتنحى وطري بوليتيكو حيدتا تقراين من قستي فيدرالين تتنحى قرقوس موليس غيق قادو دوت ساقيالام نزملكت دما استفلالي ودبا تقراي درون اي تقام مقلستا تاوچ مالو بسوني كاب بيت حفت حوحات ستوهاب مقلتيم ازمسي وعال بريترات تارريو كاب زبل مسرتا ونتبي بزنك المقوت اتزوبا عابزلو لهزبي مملاس ناب كالي حدقا ناب كالي زخف حدقا زكالعي ملو حسنة شاولن لهم أبي تحت كم زبالة خونتات تمزابل تخملو سم حساب دما شاطر كم زخونة يزخصص أبا حملة كلتشن عصر شديشن وكتاترا جز أبا كتماتا شيران دابا قنان زنبور تمزابل توردات سلم تخملو سجاميرهم كم زنبورن انتخونا نستفلالي تقمات غالعم نخالاي سالساين جزا كم استمزابلو كم مراي تكس اتي عن تارح وحات حيال تقام بمسمع زفلت ودب سالساو يعني تقراي كي ترفهم أبز قداي مستي ودب زسمع مع مقلت أو تيولام أزب حيال قبن زتلقي قبن نعم محضار هيوت ماليا زيبولهم نتحات دك تقراي بزسك حقح من قد زبالعي كاب مخانة بتوساخيم زاقيدا بقوبت أب لعلى زركب هزبنا زفت مزولو قبن وون آيهي معات كوينون رخبو أب لعلزهم قبن نياتات تحتات النتنقزي ولا كوات سدنقيم كاب زحز وزح قو سلطان كلوي مقبار تفنغلتنا ببيتهم بوحس من قد نمملا سابز قبر تعرنا يبعالو انتاو تلوا كم زهلو سالساو جان تقراي يأمن كبل قريتشي إيرترا منيسر يمان بحمام مسفحفحن منقس إثيوبيا كونينم منيسر زينا إيرترا يمان قبر مسكال واجه حمام مسفحفحن عاسب كحب حرب بنفال نتي بقدم منيسر إثيوبيا بيحمد سوهاب مقلت بترنقفهم يمان تي اب جزا سلفي ملصق الناس تتصيف حمام واجه عاسب اب جزا ناتقهد حدغنا نخوني متكم زول بمملكات اذا حزي زقرب زول مغوتن ادلاينت ممططار نغت كيحب حرب مس كونتات صعق بز حزبي تاساسير يغرب مهلاو تقيسم اتيا بعصب زلو حزبي مستيا بإثيوبيا زلو امنات صعوق حزبي انكن نصاصر امنا صحب مخان بمقمات نتي انتس بزرب انتس بوتادر ورار نتاودم نمغوات سمع زلو تحلنتي يمغوتاو مخان سميرلم قدما منيستر ابي احمد نبيت مخروكل تحزب هاغرو زهابو مغلصي ابي إثيوبيا بزح خفتح زلو صقم منبر اباي تخم زلو نغيروكم يعصب كيدنا زرانا يغن غزالو غن سبيلن از ختما مليس هيوت نزرعلو صراح مفتاري هيوت زمطالو إلنا ببغزي تزراريبناينا كلو زخد لوخو وانتزراريبو لي كبل غليصوم ابرس زيغن ابي احمد اب زوريا قيح بحرن ودب عصبن حيال نطبتا العليم نمصغان صرغاتات مغد عصب نمبربار استرخب حجز كرينن جنريترن تخلوتات مركاب صات الكتريك كاب إثيوبيا ممسرات حيل بحر إثيوبيا معصاو دباتن مبلشاو زمدنا كلتن هاغرا زغهده غداي سم مع برجران كاليا العلون منقس إيرترا كوكس سمعم أبين اتي ودب شجرلو سلازبالو كاب حانتنا حبار فتاوي تهاجر جنريترن كرينن لمينا بحجزنا بإيرترا كمزات جرنا ودب عصب كبتصحن كله منقس إيرترا ايدلن يلو مليسو وشعيو ترديني لكا ازنجر تسفاولن مبار إليلم أبرسيون أبي إيرترا ونلكع كم سودان لكع كم جيبوتي بناتنا وتعاتات ساعات إلكتريك نبوكم جنريتر ايتو تقامو انتولنايم صنحو كنحاسبو اليوم يلومنا بمنفال بوغن إيرترا دلونت كم زي نبرو غيسم بزيكم بس مقبال تيت مسققار غنزب زي حقاو نقد نبرتن سواتن قداي تسلم عداقان كالين بمل على إيرترا زخصص خوينو منيسر زينا يمانا قبر مسكال ابزوم قدايات جن زخونا من لا شهابن قدما منيسر إثيوبيا دكتور أبي أحمد أبي بارلمانت هاجر ترغب ابزوس مع مدرا كايدا قجلها قدفنا وكناتن تمرحيتو تيتات ناب منكزاز مخانو نتري بمفال دحر كونتات اويات زوات يكونن بمفال تنكرم أبي أحمد أبي مقلتي بقداي تتقامن
ስምምነት ወደብ ዓሰብ ነዊሕ ግዜ ዝወሰደ ዝርርብ ምስ ጉጅለ ህግደፍ ከም ዝገበረ ዝጠቐሰ ኮይኑ ምስ ጉጅለ ህግደፍ ተስማዕሚዕና ካብዚ ናብ ዓሰብ ዝኸይድ ጽርግያ ጸጊና ሎሚ ጽባሕ ክኽፈት ኢልና እንዳተጸበናት ወደብ ተዳኺሙ ክሰርሕ ኣይኽእልን እዩ ተባሂልና ድሕሪ ምባል እዩ ህግደፍ ነቲ ስም ኢትዮጵያ ዝተገበረ ስምምዓት ኩሉ ኣብ ማይ ከም ዘእተወ ዝኸስስ ቀዳማይ ሚኒስትር ኣብዪ ኣሕመድ ኣብቲ ንጉዳይ ቀይሕ ባሕርን ወደብ ዓሰብን ኣመልኪቱ ዝሃቦ ሰፊሕ መደሩ ቁርቁስ ጉጅለ ህግደፍን ሰልፊ ብልጽግናን ከምትን ብዙሕ ዝመስሎም ብሓደ ለይቲ ዝተወልዐ ኣይኮነን ዝበለ ኮይኑ ኣብ ኢትዮጵያ ጸገም መንበሪ ኣባይቲ ከም ዘሎ ነጊረኩም ዓሰብ ኬና ብዝረኣናዮ ሰዓት እውን ገዛ እምበር ሰብ ስለ ዘይነበሮ ነዚ ከተማ ህይወትን ዝረኣሉ ስራሕ ብምፍጣር እዩ ህይወት ዝረክብ ኢልና ሓሲብና ኣቕሪብና ኢና ድሕሪ ምባሉ ጉጅለ ህግደፍ ግን ዛጊድ ንጹር ብዘይኮነ ምክንያት ንጉዳይ ወደብ ዓሰብ ኣመልኪቱ ግብረ መልሲ ክህብድሉ ከም ዘይነበረ እዩ ዝገልጽ ጉዳይ ወደብ ሞይትረፍ ዝኸፈትናዮም ኣፍ ደገ ድባት እውን ብንቡእ እዮም ተዓጽዮም ዝበለ ተቀዳማይ ሚኒስትር ጉዳይ ምዕፃው ድባት ኢትዮ ኤርትራ እውን ውሳነ ጉጅለ ህግደፍ ምዃኑ ዝገለጸ ኮይኑ ጉጅለ ህግደፍ ብኩሉ መንገድታት ድልውነትን ሓበራዊ ዕብየት ከም ዘይነበረ እዩ ዝኸስስ ብጉዳይ ኣፍ ደገ ባሕር ምስ ኣሜሪካ ቻይና ሩስያ ሕብረት ኣውሮፓ ንሕብረት ኣፍሪካን በብግዚኡ መብርሂ ከም ዝሃበ ዝገለጸ ኣብዪ ቀዳምነት እንህቦ ጉዳይ ሰላምን ዘተን ስለ ዝኾነ ግን በጃኻትኩም ሸምጉልና ሞ ፍትሕ ኣምፁልና ኢልና ሓቲትና ኢና ክብል እዩ ንሸምግልና ቁርብ ምዃኑ ዝገልጽ ኢትዮጵያ ዓመታዊ 3 ሚልዮን ህዝቢ ብምውሳኽ ሓንቲ ኤርትራ እንዳፈጠረት እያ ትኸይድ ዘላ ብምባል ንወሓደ ህዝቢ ኤርትራ ምስ ወፃዕ ህዝቢ ኢትዮጵያ ከተኣሳሰር ዝፈተነ ተቀዳማይ ሚኒስትር ኢትዮጵያ ምስ ኤርትራ ብሓባር ንምዕባይ ድሌት እኳ እንተለዋ ብዝኾነ ይኹን ምክንያት ኩናትን ተተወሊዐ ግን ውፅኢቱ ንጹር እዩ ድሕሪ ኩነታት ኣውያት ኣይሰርሕን ብምባል እዩ ንጉጅለ ህግደፍ ዘጠንቀቕ ብልጽግና ህንጸት ሓደሽቲ ማዕድል ነዳዲ ንዘይተወሰነ እዋን ከም ዝኣገደ ተሰሚዖም በዓል መዚ ነዳዲ ህንጻትን ብመሰረት መምርሒ መንግስቲ ህንጸት ሓደሽቲ ማዕድል ነዳዲ ንዘይተወሰነ እዋን ዶ ኣቢልዋ እቲ በዓል መዚ ጉዳይ ሓደሽቲ ማዕድል ነዳዲ ብዝምልከት ምክትል ዋና ዳይሬክተር እቲ በዓል መዚ ኣይተ ዲበራ ፉፋ ሓደሽቲ ኩባንያታት ኣብ ዘለዎ ክጸንሕዮም መንግስትን ውስን ቁጽሪ ዘለዎም ፕሮጀክታት ኮንስትራክሽን መሃብ ፍቓድ ህንጸት ደው ከብል ከም ዝወሰነ እቶም ዘለዉ ድማ ብግቡእ ኣብ ጥቕሚ ክውዕሉ ከም ዘለዎም ምክትል ዋና ዳይሬክተር ገሊጾሎም መራሕቲ መንግስታዊ ክልላት እውን እዳዎም ካብ መስርሕ ምቁፅጻር ነዳድን ከውፅኡ ንጹር መምርሒ ከም ዝሃበ ገሊጾም መስርሕ ምውፃእ ነዳድን ምፍራይ ተፈጥሮኣዊ ጋዝን ተጀሚሩ ከም ዘሎ ዝገለጸ ኣይተ ዲበራ ደረጃ ምህርቲ ጋዝን ምምዕባል መሰረትን ንምዕባይ ምስ ኢንስቲትዩት ስታንዳርድ ኢትዮጵያ ምስራሕ ከም ዝጀመሩ ገሊጹ ብኻልእ ወገን ዝኽሪ 50 ዓመት ኩናት ጽንተት ትግራይ ኣመልኪቱ ዓለም ለኻዊ መድረኽ ክካየድ እዩ ተባሂሎም እቲ መድረኽ ዘተ ብኣምኒስቲ ኢንተርናሽናል ካውንስል ህንጸት ማሕበረሰብ ኢትዮጵያ ኣብ ኣሜሪካ ኒው ላይንስ ኢንስቲትዩትን ሪፉጂ ኢንተርናሽናልን ብሓባር ዘሳነድእዎ ምዃኑ ተሓቢሩ ኣሎ ኣብቲ ዘተ ምሁራት ሓለፍቲ ዓለም ለኻዊ ትካላትን ተወከልትን ዝርከቡ ኮይኖም ከይዲ ትግበራን ጉድለታትን እቲ ውዕል ብምድህሳስ ዝምዕቡላ ሓደሽቲ ጎንፅታት ብምትንታን ኣብ ኢትዮጵያ ዘላቒ ሰላም ብዛዕባ ዝሰፍነሉ ኩነታት ግዳ ኣሜሪካ እንታይ ይኸውን ኣብ ዝብል ክዛተየሉ እዩ ተባሂሎም ህይወት ወገናት በሊዑ ብሚልዮናት ዝቑፀር ህዝቢ ኣመዛቢሉን ማልያ ዘይብሉ ንዋትን ሃፍትን ዛዕነወ ኩናት ጽንተት ትግራይ ካብ ዝውላዕ 50 ዓመት ኣቑፂሩ ኣሎ ዋላ እውን ኣብ 2015 ዓመተ ምህረት በውዕል ፕሪቶሪያ ደው እንተበለ ምምላስ ተመዛበልትን ግዛታዊ ሓድነትን ትግራይ ካልኦት ድንጋጌታትን ትውዕል ዛጊዳ ኣይተፈጸመን ኣብ ክንዲ ውዕል ፕሪቶሪያ ብምሉእነት ተፈጺሙ ፍትሕን ተሓታትነትን ክረጋገጽ ኣብ ዞባ ዝምዕብሉ ዘለዉ ወጥርታትን ንትግባር እቲ ውዕሊ መቐየሪ ኣጀንዳታት ይኾነ ኣለዉ ተባሂሎም ስለ ዝኾነ ንዝኽሪ ኩናት ጽንተት ትግራይ ኣመልኪቱ መጻኢ ሰሉስ ዓለም ለኻዊ ዋዕላ ንምክያድ 4 ትካላት ተጣበቕቲ ሰብኣዊ መሰላት ቆፀሮ ሒዞም ኣለዉ ተባሂሎም فتواتنا كبراتن بيتسب كل ميدان ساعات زحزنا محبريتاتات نتوم كتكتاتلو ومزطنحكم بيمثلوا نيرام نسنا مكتتالكم بمسغان ابزغط البخالوت حبريتاتات كسام راخب نبدلواتنا لايك شير ميديانا سبسكرايب بمقبار بيتسب كل ميديا خونم